السلام عليكم شباب، وينكم؟ ان شاء الله بخير الناس كل. شباب رجعنا لكم اليوم في مقطع جديد بخصوص plateforme مجانية كالعادة. انا وعدتكم الفترة الاخرى اني باش نهبط لكم كان المنصات المجانية. déjà في ال groupe امس هبطت plateforme مجانية كل واحد نجم يسحب منها 9 دولار، كل يوم تسحب منها 9 دولار. فما ناس استغلوا الفرصة. déjà تو في groupe تيليجرام مهبط منصة جديدة تنجم تسحب منها كيف كيف 9، 5، 10 دولار، الكل مجاني، كل نهار باش تسحب المبلغ هذا. donc ننصحكم ادخلوا groupe تيليجرام، ما نطولوهاش وهي قصيرة. بالنسبة لمنصة اليوم قلت لكم منصة مجانية، اي واحد باش ينجم يسحب منها 4.8 دولار مجانا بدون اي ايداع. منصة طيارة برشا، خدمتها professionnelle، فيها برشا حاجات باهية، ان شاء الله تعجبكم. المهم اذا اول مرة تعرضك chaîne سي دولار اعمل لنا اشتراك في القناة، لاني راي فرصتك راك انت باش تضيعها اذا ما تشتركش في القناة وما تشوفش الفيديوهات واللي قاعدين نهبطوا فيه، باش تضيع برشا فرص، مش فرصة بركة، برشا فرص. اعمل like الفيديو، ادخل groupe تيليجرام، رابط المنصة باش تلقاه في صندوق الوصف، رابط مجموعة تيليجرام باش تلقاه زاده في صندوق الوصف. وتوا خلونا ننطلقوا للشرح. بالنسبة للمنصة الأولاد، منصة عربية، كل شيء فيها بالعربي، يعني الأصل نتاعها مخدومة بالعربي. باهي، المنصة كل نهار باش تعطينا 1.2 دولار مجانا باش نعملوا مهام. باش نفسر لكم كيفاش نعملوا المهام. اول حاجه راهي ما فيهاش ربح على الفريق، يعني انا مانيش باش نربح عليكم، وانتم زاده كي باش تعملوا فريق راكم ماكمش باش تربحوا، juste باش تربحوا اجر لانكم باش تستدعوا ناس باش يسحبوا مجانا كيف كيف، يعني كيف ما انت باش تسحب كيف ما هما باش يسحبوا. اما راي ما فيهاش ارباح فريق ولا احالات ولا حتى شيء. الاحالات الا اذا يعمل شخص ايداع، انا ما نقولش حتى الواحد اعمل ايداع، والايداع حريتك الشخصيه، تحب من بعد تقوي في راس مالك، تحب تربح اكثر تعمل ايداع. ما انا قلت لك مجانا 4.8 دولار. قبل ما نبدا نشرح، ممنوع تعمل أكثر من compte في تليفون واحد، ممنوع تعمل تعدد الحسابات، ممنوع تستخدم ال VPN، لأنه باش يتسكر ال compte متاعك وال team متاعك كامل باش يتسكر. déjà أنا مجربها وال team متاعي كل تسكر له الكونتوات وعاودنا عملنا lien آخر وأمورنا مريقلة تو، يعني أموركم مريقلة. اللي باش تسجلوا juste اسمعوا اللي قلت لكم عليه وما تغلطوش، ما تعملوش برشا حسابات، تعملوش مش برشا، ما تعملوش زوج حسابات في نفس التليفون. باهي، المهام كونها شنية؟ عندها المنصة اسمها OMD، قاعدة تدعم في اليوتيوب، في الانستغرام، في التيك توك، تعمل في ترويج القنوات. به، مثلا ندخل هنا اليوتيوب، عندنا كل نهار اربع طلبات، انا نختار اربع طلبات سواء في اليوتيوب، سواء في الفيسبوك، سواء في التيك توك، سواء في الانستغرام. انت اختار اربعة، انا نقول لك اختار في اليوتيوب لاني اسهل حاجة. من بعد شنو باش يطلب منك؟ بعد لا تختار الاربع طلبات باش تمشي المهمة هنا، باش تلقى المهمات نتاعك الاربعه موجودين هنا. كيف انا تو معمولين في مكتمل، اخترت فيسبوك هنا، ما راني نصحتكم باليوتيوب اسهل. تعمل اشتراك للقناه، تعمل like الفيديو، وتعمل capture d'écran وتبعثها لهم. تلقاها هنا بحذا المهمة، تنزل عليها وتبعثها لهم، امورك مريقلة. بعد شوي تجي باش تلقاها هنا في مكتمل، déjà باش تلقاها طول تحولت المراجعة، من بعد تنزل على مكتمل تلقى completed، معناها الفلوس نتاعك راهي وصلاتك الا هنا، ولا عندك 1.2 دولار. كل نهار تخدم المهام نتاعك. déjà في كبار الشخصيات عندك اربع مهام يومية، 4 أيام، لمدة 4 أيام للعرض هذا. من بعد تنجم تسحب 4.8 دولار، تنجم تبدا VIP 1 45 دولار، المهام اليومية 5 دولار، ربحك في كل مهمة 0.3، يعني في النهار باش تربح 1.5. نشوفوا في المنصة تعطي في أرباح ضعيفة، لكن نتصوروا إنها باش تطول. والله عجبتني أنا بصراحة، لذا باش تكمل معنا في العام الجديد باش ننفستي فيها، وبقدرة ربي باش نخدموا لها خدمة باهية. الحصيل وانتم توا اخدموا بالمجاني واسحبوا ال 4.8 دولار. بالنسبة لخدمة العملاء تنزلوا عليها هنا باش يدخلكم من site اخر، تبعثوا لهم message وتخلوهم هما لين يجاوبوك. هنا تحط numéro التليفون اللي عامل به ال compte، هنا تبعث لهم ال message، هنا تحب تبعث لهم تصويره ولا لا. اما هنا شو تقولوا لهم؟ تقولوا لهم هذا رقم الهاتف اللي مسجل به، اريد الاتصال بالدعم ولا كذا وكذا، باش يكلمكم الدعم. اعطيهم، خلوا لهم ال numéro نتاع الواتساب نتاعكم، اسم التليجرام نتاعكم، خليهم هما يتصلوا بك. المنصة كخدمة، ك design، بالقدا. بالنسبة للسحوبات، من بعد تمشي المعلومات الشخصية، تمشي لهنا بطاقة مصرفية. برشا من الناس اللي سجلوا قالوا لي شنية بطاقة مصرفية؟ حساب بنكي، انا ما عنديش حساب بنكي. هنا تحط اسمك، هنا تحط l'adresse نتاعك، l'adresse USDT اللي هذيك هي الحساب البنكي. نحن ماناش باش نعملوا حساب بنكي، باش نحطوا لهم juste l'adresse USDT. كيف انا هنا في بطاقة مصرفية حطيت l'adresse نتاعي، déjà ال compte. تسحب منه ب adresse. ال compte الاخر مثلا بعد لا تسحب وحاولت تعمل compte اخر ما عادش تنجم تسحب بها l'adresse هذيك، déjà عملت، déjà سحبت بها. بالنسبة للعباد اللي تحب تصب، هنا عندنا في ال VIP الاول 45 دولار مثلا. باش تصب تمشي انضم الان، يتأكد، هنا تعمل هكا، l'adresse هذه اللي باش تبعث لها الفلوس تعمل نسخ ومن بعد تبعث لهم، ومن بعد تجي لهنا تكتب ال TXID وتعمل اشحن الان. باهي، TXID نتصور فيكم برشا محتالين، مش برشا، نقولوا كعبات، مش ناس الكل فرحوا سمعوا بال TXID. الاولاد اي عملية تتخموا فيها راني عارفها وراني معناها قراها دارسها. اذا عملت انت مشيت وحبيت تتحيل واللي بالي بالك وجبت TXID، déjà ال compte نتاعك باش يتبانا وتليفونك باش يتبانا، تترزا فك 4.8 دولار من تليفونك جملة ومن ال IP اللي استخدم بها. اذا تستخدم بال WiFi، ال WiFi هذاك ça y est، حتى تسكر وتعاود تحل وتقرا عليه 60 حزب ما عادش، ça y est. انا جربت الفازة، عملت برشا كونتوات تسكرت عليا من الويفي اللي كنت حل بيه، كان كي حولت الويفي اخر باش نجمت عملت compte اخر. يعني ابعدكم من التحيل، اخدم واجبد 4.8، من بعد كي تجبد حاول تعمل compte اخر، كان تعدت هاوين، كان ما تعدتش رد بالك من التحيل، راهو خايب، راهو حتى باش تحيل على متحيلين راهو صعيب ياسر. déjà هما متحيلين في stage الوحش، تجي انت متحيل صغير باش تحيل عليهم مستحيل.